أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم. سبحان الله، سبحان الله. فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا. سبحان الله الله، سبحان الله الله، سبحان الله. الله. فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا. جزاك الله خيرا كثيرا. سبحان الله. ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم بشر. ثم نبتهل فنجعل لعنة الله فنجعل لعنة الله على الكاذبين. سبحان الله، سبحان الله. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. بشك بشك. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. صدق الله العظيم. سبحان سبحان الله. الله.